اسمك بغرفتي. وين الله وقصتي تروح يا طلع لي قمر، هاي قمرايه قمرايه. وينها والله؟ شنو انتم عندكم تعداد اليوم؟ عفو سيدي. شنو وحيدك؟ انت انا سيدي. شو اسمك انت؟ سيدي سوران. انت عرف نفسك. نسيته. عرف نفسك بابا. وسام ابو يارا فديتك. الله انت. زوق القيسي فديتك. وانت ما اصبر باقي. حيدر اخو قمشتني. ها؟ قمشتني. قمشتني؟ نعم. جزاكم خير في الدورة. اول يوم سيدي. اول يوم سيدي. الله الله الله. شنو عافيك؟ سيدي والله كنت طالع. ما تطالع. يا صاحبتي سيدي. هاي شنو؟ ذني سيدي. خلتها. سيدي عيب عرض عالم. وانت؟ نعم سيدي. شو اسمك؟ سوران ابو روكان ما افديك سيدي. انت كردي ولا عربي؟ لا استاذ كردي. استاذ شنو؟ سيدي سيدي. يعني علمنا سيدي بالمنطقة كل استاذ. وانت؟ زوق القيسي سيدي. وانت نص عسكري ونص مدني؟ يعني هسه طالع طلعت زبال؟ الحمام مال بيبيتي. عمام بيبيتك. استر عليك بيبيتك ايش كبرها؟ 90 سنة. 90 ايش باقي بيها؟ بس الخلايج. طبعا اليوم راح اركضكم. طبعا انت اليوم ضيف عندنا. سيدي هذا عنده ويانا ما جاي طافور. ادري ساعة عرضات في 4 الصبح ذنبي. تعال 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 بابا تعال. انت وين كنت؟ سيدي ودعتك المنبه ما دق عليه. ها؟ بقعدني. شنو؟ منبه ما دق عليه بقعدني. شنو هاي شفقتك؟ سيدي بياريه. ها؟ بياريه 2016. يعني الحكومة هيك عن صوت بيري مالتها. عثمان حميد حتى بالجيش style جديد. الله الله، زين شنو هاي الداقه بيدك؟ سيدي حرف صحتي. شنو؟ حرف الكبد مالي. زي الوان هي زي الوان؟ هسه تريد تفضحني سيدي. تعال وقف يا جماعتك. قبره. بلغ سيدي وخر. ترى صفو. والاعمار عرض نفسك. عثمان العزاوي فديتك ستدي. ستي شنو؟ هلاك. ها؟ هلاك. سيدي يعني سيدي. طبعا انا راح اسامحكم اليوم لان انتم ضيوف جدد علينا وراح اركضكم اليوم. تركضنا شنو سيدي؟ ها؟ نجال عندنا؟ شنو؟ نجال عندك؟ انت تعرف شنو هالرتبه قدامك؟ عريف اول؟ عريف؟ لا قاعد عندنا سيدي. سيدي انا اعتقد راس الفرع. انتم ما تعرفون شيء، انت داخل بالجيش قبل؟ اي ايش داخل والله؟ بالمدرسة بالكشافه. كشافه. لما تكشف لي انت ابو بياريه سيدي الصبح. فسواه سيدي. شو تفضل. مخلص انت؟ انا خلص سجاير. تقول 9 ساعات الفيك بس. علينا. ولا حكاية. تقول 9 ساعات الفيك خلص سجاير سيدي. انت زين صفر. وعلى شرط مو 111 امك من راسك. هذه هاي شو اسمه 512 اسويها بعد احسن. سيدي هاي دعوه باربع ارغام. نعم سيدي. بس قول له شبحه ماليش. سيدي بياريه بياريه جديد. زين اكو واحد يدخل دوره اليوم عندكم دوره هسه بس ساعة. ساعة بال4 الصبح. وعندكم دوره. تجيني ب style مال كوفي. لا سيدي مو امي خلاص بدله. شو اسمك انت؟ سيدي عثمان. وين بيتكم؟ سيدي بالكفاح. انتم وين؟ سيدي ايش طلعت؟ ها؟ سيدي شو راح تاخذ من عندهم مرة؟ عجب. يجوز. انت ابو سالم الاقلق. شو تريد سيدي؟ وين بيتكم؟ صفيتكم سيدي. صبيتنا؟ إيه. يعني جوارينا؟ تعرف إيه. انت؟ ايه. وين انت مو بيتك؟ محمد ام اللبن امك؟ امي؟ ايه. ام اللبن؟ ايه. نام قبر ديري. ايه. سيدي ما تضحك. ها؟ ما تضحك. وانت مخربط. خربط سيدي. انت مخربط. يعني انت شو بياريه مخلص؟ سيدي. شو مخلص؟ انت يا ابو الاحمر قافل عليك اليوم. خلص. هذا صبحة بعمر. عمري بالتعب وظهري من الزغر مكسور، شو مخلص عن دفتر المشاكل الله يخليك سيدي. وين بيتكم؟ حمام ماله سيدي. حمام ماله شنو؟ وين صار حمام هذا؟ ماله. ارفع راسك وانتم عليه. وين بيتكم؟ حمام ماله سيدي. زين شنو الحمام مالح بملح؟ لا سيدي هاي قمر راسه بيقمل قام يخلي ملح براسه. من ورا القمر قام يسويها. دورته. وانت يا ابو سبوحه. هاي انت لك. وين بيتكم؟ شنو لابس شنطرون؟ سيدي سيدي هذا شنطرون، لا هو بنطلون ولا هو شورت. ما دخلك. انت لك انت اليوم بكره 111 اليوم زينك صفر. ليش بسوي 511 فرقه ذهبية احسن؟ سيدي ما عندك راوتر؟ راوتر شو تسوي؟ لكنك شو فوق تكنس؟ الدبابة. الدوالي الله. من فديتكم اني على الدبابه. اليوم راح ادبب وجهك، اليوم راح ادبب وجهك. كنك يا سيدي. سيدي. ها؟ شنو شعرك؟ طبعا اني هم جديد ما سيدي، وياكم سيدي بالدوره. صورة. طبعا انا هم جديد وياكم سيدي بالدورة. صورة، سيدي، سيدي صورة، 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 سيدي صور. الله الله. ساعد. عاش الأستاذ. المرة سواء استريح. هلا هلا بالرجال الصوبي، هلا النوم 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 النوم. هذا الهوى المحبوبي. هلا. هلا والوالد الصوبي. هلا. هذا المحبوب شلونه؟ هلا. هذا المحبوب شلونه؟ هلا بيلعب صوبي. هلا. هلا بيرقص صوبي. هلا. النوم. النوم النوم. الان وقت التدريب، يلا. هاي ثاني. شنو من جايبين اليوم دول؟ سيدي جدوري. تدريب. حلال. اللي بعده وقف. سيدي علي. ها؟ علي. تعرف تسبح؟ لا سيدي. راح اشوفك بالمسبح. ها شنو؟ دكتوريت الناس. سيدي سيدي سيدي. نعم. اعيدها مرة اللخ. شنو هاي؟ تلعب حديث سيدي. اه. واو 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 واو. صلخ حمد جلد. لا سيدي.